حدثنا شيخ العرب والعجم الشهير بين الآفاق محمد زكريا بن يحيى الكاذلبي مولدا ثم المدني وفاة. قال حدثنا الشيخ خليل أحمد السهارنفري قال حدثنا الشيخ محمد مظهر الناموتبي وعبد القيوم البدهانبي قال حدثنا الشيخ محمد إسحاق الدهلبي قال حدثنا سراج الهند الشيخ عبد العزيز الدهلبي قال حدثنا الإمام ولي الله بن عبد الرحيم الدهلبي قال حدثنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال حدثنا الشيخ أبو إسحاق إبراهيم بن الحسن الكردي الكوراني الشارزوري قال حدثنا الشيخ أحمد بن محمد القشاشي قال حدثنا أبو المواهب أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال حدثنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن حمزة الرملي قال حدثنا شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال حدثنا شيخ الإسلام الحافظ شهاب الدين أبو الفضل أحمد بن علي بن محمد المعروف بابن حجر العسقلاني قال حدثنا الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي قال حدثنا الشيخ أبو العباس أحمد بن طالب الحجار قال حدثنا الشيخ أبو علي الحسين بن المبارك الزبيدي قال حدثنا الشيخ أبو الوقت عبد الأول بن عيسى السجزي قال حدثنا الشيخ أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد الداودي قال حدثنا أبو محمد عبد الله بن أحمد بن حموية السرخسي قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف الفربري قال حدثني أمير المؤمنين في الحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجوفي اليماني البخاري اللهم انفعنا وارفعنا بعلومهم وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن الحارث بن هشام سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشده علي فيفصل عني وقد وعيت عنه ما قال وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. قالت عائشة رضي الله عنها ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصل عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن حسين المعلم قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وحدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال
لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وبه قال حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عامر بن سعد عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعل في فم امرأتك. وبه قال حدثنا يحيى بن حماد قال حدثنا أبو عوانة عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن مرداس الأسلمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يذهب الصالحون الأول فالأول ويبقى حفالة كحفالة الشعير بالتمر لا يبالهم الله بالة. وبه قال حدثنا سليمان بن عبد الرحمن وعلي بن حجر قال أخبرنا عيسى بن يونس قال حدثنا